أهلا بكم في فيديو جديد. النهاردة متحمسة جدا علشان هشارككم حاجة أول مرة أعملها في حياتي حرفيا، وبعملها لأول مرة في حياتي. يمكن ناس كتير تسمع عن الحاجة اللي أنا هعملها دي، بس قليل جدا اللي بياخدوا بيها وبيعملوا بيها، وقليل اللي بياخدوا خطوة زي دي. أنا حبيت أبدأ معاكم الرحلة دي علشان أنا قررت إن أنا أعمل جورنالينج أو التخطيط. أنا أخطط بقى للشهر اللي أنا فيه، أكتب أهدافي، أكتب الأفكار اللي في دماغي، أكتب كل حاجة. حبيت إن أنا أبدأ الرحلة دي معاكم من البداية خالص. دي أول مرة أعمل فيها جورنالينج أو تخطيط شهري، والصراحة أنا بحاول أبدأ الشهر ده بعادات كويسة وصحية أمشي عليها طول الشهر، وأحاول إن أنا أتعود عليها عشان أعملها كل شهر. قررت أرتب وقتي وأهدافي علشان أشوف أنا هوصل لإيه، وإيه خططي، وإيه هدفي، وإيه الحاجة اللي أنا عايزة أوصل لها. النهاردة بكتب حاجات تخص شغلي، تخص دراستي، والتزامات دينية أنا نفسي ألتزم بيها. وأنا مؤمنة بإن التغيير مش بيجي مرة واحدة، بالعكس هو عادة صغيرة يعني بنبتدي نتعود عليها كل يوم. يعني المداومة عليها بتخلينا إن احنا ما نقدرش نستغنى عنها في اليوم بتاعنا. أنا واحدة من الناس اللي عمري ما عملت جورنالينج ولا عملت تخطيط. أنا ممكن أعمل التودو ليست بس اللي في دماغي أو الحاجة اللي أنا عايزة أعملها في اليوم. عمري ما عرفت يعني إيه جورنالينج أو ما أعرفش بيتعمل إزاي. أنا حبيت إن أنا أبدأ كل حاجة بعشوائية، أبدأ أحط كل الأفكار اللي في دماغي في قلب الورقة، عشان أنا الأيام دي جدا متلخبطة، مش عارفة ورايا إيه، وخصوصا أيام الدراسة أنا متلخبطة جدا، مش عارفة أركز في مذاكرتي، مش عارفة أركز في أهدافي، مش عارفة أشتغل، مش عارفة أعمل كل حاجة. فقررت إن أنا أبتدي بحاجة كده تساعدني. فحطيت كل الأفكار اللي في دماغي في قلب الورقة حرفيا، وأنا مش عارفة أنا هعمل إيه. يعني أنا شغلت الكاميرا، جبت الورقة أو الكشكول بتاعي، وجبت الأقلام بتاعتي، وبدأت إن أنا أخطط وأكتب، وأنا مش عارفة لسه هعمل إيه. وأنا طول عمري أصلا بحب الكتابة، بحب أخطط وبحب أكتب. التخطيط ده مش بالنسبة يعني ليا مش دفتر وبكتب فيه حاجات بس، لأ، دي مساحة أرتب فيها وقتي وأذاكر نفسي، وأعرف أنا نفسي في إيه وأهدافي إيه، وأذكر نفسي برضو إن أنا أقدر أبدأ من جديد في كل مرة أقع فيها، وأقدر إن أنا أبتدي في أي وقت يعجبني إن شاء الله. حتى لو أعمل الجورنالينج ده في نص الشهر، في آخر الشهر، بس المهم إن أنا أرتب أفكاري وأعرف أنا عايزة إيه، وأفهم دنيتي وأفهم مستقبلي. أنا ابتديت أصلا بأول حاجة نفسي ألتزم عليها وهو شغلي. أنا بحاول إن أنا أنزل فيديوز كل يوم على قد ما أقدر. يعني بحاول يعني على قد ما اقدر انزل فيديوهات في اليوم ده. ممكن مثلا تحصل حاجه تقفل لي اليوم، ما كملش تصوير، ما كملش حاجه. انا من النوع لما بيحصل لي حاجه ما بكملش الحاجه اللي انا كنت بعمل فيها. يعني مثلا انا قررت النهارده اصور، قررت اعمل حاجه، حصل لي كده دروب في اول اليوم، خلاص انا مش هصور اليوم ده. بتكاسل جدا. فحبيت ان انا احدد ايام لشغلي، احدد كل حاجه لشغلي، وان انا اعرف انا عايزه ايه، والتزم مهما كان اي حاجه وحشه حصلت لي، وابتدي تاني كأن مفيش اي حاجة وحشة حصلت. كل بداية حتى لو صغيرة بتفتح باب كبير للتغيير. مفيش وقت متأخر انك تبدأ في عادة جديدة او عادة نفسك تلتزم بيها هتغير من حياتك، وانت عارف ان هي هتغير من حياتك. النهارده انا اخترت ان اعيش بنظام، عارفة انا عايزة اعمل ايه، وعارفة اهدافي، وعارفة انا هعمل ايه في يومي. ان انا اوزع شغلي على الايام بتاعة الاسبوع كده هيساعدني ان انا يبقى عندي وضوح اكتر، عارفة انا عايزة اعمل ايه، وهيبقى عندي كمان توتر أقل. عشان أنا واحدة من الشخصيات لما يبقى عندي مهام كتير قوي عايزة أعملها بيبقى عندي توتر فظيع جدا. كل حاجة مكتوبة قدامي بتخليني أركز وأعرف أولوياتي، وأعرف إيه الحاجة اللي المفروض تتعمل الأول، إيه الحاجة اللي المفروض تتأجل شوية، إيه الحاجة اللي المفروض تتعمل تاني حاجة. كمان حبيت ان انا اكتب التزاماتي الدينية عشان افكر نفسي دايما ان مهما اعمل ولو انا مش قريبة من ربنا، عمر ما هيبقى عندي التوفيق اللي هيخليني احقق كل اهدافي اللي انا بكتبها. العادات الحلوة اللي احنا بنكتبها عشان نلتزم بيها بتغير حياتنا من جوه قبل بره. تركيز وراحة وهدف، وعارف انت عايز ايه، وعارف انت هتعمل ايه النهاردة، عارف اهدافك الشهر ده. وانت بتتفرج عليا دلوقتي خدها كإشارة، وان انت لازم تبدأ دلوقتي وتعمل كل حاجة انت نفسك فيها. حتى لو مش هتبقى بيرفكت اليوم ده، مش هتبقى كل حاجة مظبوطة، بس المهم ان انت حاولت وبدأت. تبدأ بحاجة صغيرة، ممكن تلاقي نفسك بعد شهور حاجة مختلفة عن اليوم اللي انت بدأت تكتب فيه او تكتب فيه اهدافك، او تعرف انت عايز ايه. العادات الصغيرة اللي احنا بنعملها كل يوم بتفرق مع الوقت. انا اصلا الموضوع ما كانش في دماغي، انا كنت بشوف فيديوهات كتير عن التخطيط وازاي الناس بتخطط ومش عارفة ايه، بس ما كنتش حابة الموضوع في الاول. الصراحة انا استغليت الفرصة ان بكرة اول يوم في الشهر الجديد، فقلت ليه ما اقومش اعمل اهدافي، اقوم اعمل الحاجة اللي انا نفسي فيها. خصوصا الفترة دي انا متلخبطة ودماغي مشتت وكل حاجة. في الايام اللي انا فيها دي متلخبطة جدا ومش عارفة اعمل ايه. فكنت بكتب الحاجة اللي هي نفسي احققها، الحاجة اللي انا
نفسي اعملها ومش قادرة ان انا اعملها علشان دماغي متشتت الفترة دي. وكمان كتبت لنفسي تحت كده بعد ما خلصت التخطيط، كتبت ان ممكن كل حاجة تتغير، ممكن كل حاجة تتقلب عكس اللي انا عاملاها. المهم ان انا ابدأ، وما تنسوش بقى تعملوا لايك واشتراك في القناة لو اول مرة تشوفوني. سلام.